المبادرة نتاع أسواق الرحمة اللي تقوم بها غرفة التجارة سوفاك بالتنسيق مع مديرية التجارة متدخلة في القطاع، تهدف إلى الحفاظ على القدرة الشرائية للمستهلك، وبالتالي توفير المواد الغذائية الأساسية للمستهلك يعني بأسعار جد منخفضة، وكذلك تحافظ على استقرار السوق من حيث التموين. شكرا، بارك الله فيك. لاباس؟ بخير. كيفاش سمعت على السوق هذا تاع الجوهرة ولا مداري تجي تدي منه؟ هذا؟ واه، السوق هذا اليوم كي جيت تشري سمعت عليه؟ سمعت عليه من قبل ما يحلوا، سمعت عليه، هيا جيت نشوف. سمعت قالوا الزيت، غادي يجيبوا الزيت. ايوا. هيا راني جيت نجيب. لقيت الزيت؟ لقيت الزيت. شحال شريته؟ يقول لي 60. 60. 60. واش رايك في هذه المبادرة؟ نعم، ما شاء الله ما شاء الله، حاجة مليحة. الانسان باش ما يروحش بعيد ولا غير هنا حدا المسكن تاعه يقضي صوالحه ويروح. كلشي راه متوفر هنا؟ شوية، ماشي كاع، ماشي، خاص شوية مازال. واش يخص زعما؟ boucher خاص شوية، خاص. لا، هما كاينين الخضرة واللحم، غير مازال ما حلوش. مازال ما حلوش، هيا بالك مازال ما حلوش. مازال ما حلوش. مازال ما حلوش. راك مع بسياسة العشرة ولا ايوا ان شاء الله، كاين راه الصباح مازال ما حلوش. ماذا بينا؟ اسعار مليحة ورخيصه وقريبه للسكاني هنا، والسكاني راهم بزاف هنا، السكاني راهم la cité يعني عمرت، الجوهرة عمرت، والحيه راها مليحة هنا، كلشي رخيص، كلشي باطل، كلشي رخيص، الزيت ليمورات رخيصة، اللحم رخيص، اللحم راه غالي 25 كيلو، كلشي راه رخيص، الرطور راه مليح، les épices ملاح، ليمورات مليحة، الماء راه رخيص، الحمد لله الحمد لله. هاي.